السلام علينا وعلى عباد الله السلام عليكم الصالحين ورحمة الله أشهد أن وبركاته لا إله إلا আসুন الله وأشهد এই أن তিনটি দোয়া محمدا জেনে নিই। عبده প্রত্যেক ورسوله নামাজের পরে اللهم এই صل তিনটি على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم إني